صباح الخير صحابي صحباتي، كل عام وانتم بخير ان شاء الله تعيدوا تعاودوا. الدنيا هي روعه فعلا، زوينة بزاف، ولكن ما كاينش الشمس وما كاينش الشتاء، ما كاينش الشمس، كاين غير الشتاء. خليكم معايا تشوفوا الضياع بالنسبة للفلاحه والخضار والجرده ديالي اللي هي ضيعتها ليا الشتاء وضيعت ليا كل المزروعات اللي انا زرعتها واللي شاط منها على الشتاء. خليكم معايا خوتي خواتاتي تشوفوا اشنو بقى واشنو ضاع والمادة اللي صبرت للشتاء واللي ضاعت من الشتاء. كما راكم تلاحظوا صحباتي، هذه اللوبيا قومات الشتاء، اللوبيا شوية صدقات كيف ما كتشوفوا، يلا كتنور. هذه المهم نجحات، دابا كنقولوا حاليا نجحات. الشمس ما كايناش 3 شهرين وهي كاينه الشتاء والفيضان والغرق في الماء. بالنسبة للفت خسر، ما دارش غير طوال. هذا اللفت الابيض ما دارش 4 ولا 5 باش درت كسكس واحد المرة. donc كلها عمرات بالربيع، كاينه الشتا شهرين ما كاينش فين تخرجي تنقي كلشي، كيف ما كنقولوا فازق مغيس. هذه القرعة الحمراء تاني ما عوالاش عليها واش غدير شي غله. بالنسبة للجلبانه راكم كتلاحظوا ضاعت. بالنسبة للجليبينه ضاعت، ما كايناش. هادشي اللي كاين، ما بقى عندي والو في هاد الجرده الخضراء. كوميم الحمد لله. المهم فزنا بالبطاطا، البطاطا راها كاينه. donc غادي نقي هذا الربيع وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو، وغادي تشوفوا اشنا هما الحوايج اللي بقاو اللي فزت بيهم هنايا في الجرده تاعي. فزت فقط بشي حويجات قلال كيف ما كنخليكم معايا البنات. بغيت نشارك معكم هذا. في الصراحة بقى فيا الحال انني تعبت بزاف وزرعت بزاف الحوايج، زرعت طوماطيش، زرعت الفلفله، زرعت جلبانه، زرعت اللوبيا، زرعت الجزر خيزو، زرعت جميع كيف ما مولفه. كل سنة كنغرس اي حاجة، كنخرج للجرده كنجيبها، les courgettes كلشي. ولكن على الاسف هذه راه البصيله، شوفوا كي بقات، ما كبراتش مزيان، ضاعت البصيله البنات هي هذه. Donc هذه راه جلبانه، اش غنقول لكم، خصهم يعوضوا لي هذا التعب ديالي. خاص وزارة الفلاحة تخلص لي هذا الضياع اللي ضيعت وقتي هنا. مولفت يكون ولكن هذا العام صافي ملي ولات الشتا صافي. donc هذه البطاطا، المهم البطاطا شوية صادقة، ماشي كيف ما بزاف كيف ما العادة، ولكن صادقة البطاطا، كاين شوية تاع البطاطا. بالنسبة للبصله هي ما غلاضتش، غير كطوال وكطيح وغبرات في وسط الربيع. بالنسبة لل courgette ما بقاتش كاع. البطاط مطيشه تحرقات. البطاطا كتشوفوا راه دوك العرش البطاطا تحرقوا، ما بقاوش خضرين كيف ما ديما. هادشي اللي كاين البنات، وهذا هو هي الجرده ديالي فين وصلات. انا راني زرعتها معاكم، يعني كل حاجة في بلاصتها. ولكن اخواتاتي هاد العام في الصراحة اش غنقول لكم، الله يرزق السلامة والله يعمل سيدي ربي ويرفع علينا هاد الوباء ونعيشوا بسلام يا ربي ان شاء الله جميع العالم. يعني هاد العام راه اوروبا كلها ما فيهاش الشمس، ماشي غير انا، ولكن البلاصة اللي ساكنة فيها انا هي جات شوية في الجبل، جات شوية صعيبة. كيف ما كتلاحظوا راه ملي كتطل الشمس راه كيبان لينا ما عرفت شنو. تخيلوا شهر 8 وشهر 7 وحنا باقيين كنديروا الحوايج للصابون، ما كنشروش برا، باقيين كنديروه في ال séchoir machine، يعني فاش كنشفوا الحوايج في شهر 7 وشهر 8. يعني normalement خصنا نخرجوا الحوايج نشرو في الجردة ونشرو في السطح، ولكن dommage. يعني الصراحة ما عندنا ما نقولو، كلشي بيد الله الحمد لله وحده لا شريك له. هادشي اللي غنقولو الحمد لله. بالنسبة للبطيطه راه كاينه، المهم راه هي باش كنشوفوا شحال خديت كل نهار. فاش كتخصني البطاطا كنجي كناخد سطل كنحطو في الكراج وكنبقى كناخد منه. وهذيك راه السبر ديال الجرده والحوايج ديال الجرده البنات. انا راني ديما كان عندي الحوايج تاع الجرده تاعي، الحوايج الجرده بوحدهم ضرني ظهري شوية نتسارح الصراحة. يعني مولفه كناخد خضيره طرية من هنايا، مولفه كناخد كلشي، مطيشه، لوبيا، courgette، قرعه حمراء نحطوها ديكور في الباب، مولفه كناخد بزاف تاع الحوايج. ولكن البنات هاد العام هادشي اللي عطا الله، يعني نصبروا. يعني الشتا شهرين يعني ما تقدريش تخرجي، ودابا حاليا باقا الشتا. اليوم راها كتطل كتقطر شوية وكتمشي. وبالنسبة لي في خويت الجرده راه ما عنديش بحال كيف ما مولفه زعما في الفيديو السابق في القناة، فاش يلا حليت القناة كان كيكون عندي بزاف ديال les fruits، يعني عندي حب الملوك قليل، داز حب الملوك قليل ماشي شي حاجة. بالنسبة للتفاح ولا وحده كاينه، ما كاينش حتى تفاح في دوك التفاحات هاد العام، ما فيهم حتى وحده. وبالنسبة les prunes يعني البرقوق حتى هو ما كاينش، لا البرقوق الاحمر ما كاين ولا الابيض ما كاين. المهم ما كاينه حتى شي حاجة عندي هاد العام الحمد لله. ما لقيناش الجرده غير تنشف، نقطعو غير الغاز ولا نجلسو فيها غير شوية، غير نشمشو شوية، ما لقيناش فين. donc البنات ساليت هادشي اللي كاين، ما بقى ليا عن نوريكم شنو اللي خديت. هذا اللي باقي هنا راه cornichon، نقيت الجرده كيف ما شفتوا راه كاع داك الربيع حيدتو. وهذا البنات راه هو يا les cornichons، يمكن تا هو قاوم شوية حيت جا في الجنب، يلا دير شي وحدات. هذا cornichon الصغيور. وهادشي اللي كاين البنات، يعني شوفوا غير هذاك اللي دار بالجرده مولف كيكون خضر، دابا راه تا هو تحرق، يعني كثرة الشتا يعني ما كاينش، ما ماشي ديك الخضوريه بزاف كيف ما شوفوا كيفاش ولا. مولف كيكون خضر بزاف وكنقطعوه جوج مرات ولا ثلاثة هكا. هاد les fruits ما جمعتوش، هاد الفخومبواز ما جمعناشي. كيلشل، حنا كنقولوا كيلشل يا كيتشل كيلشل، وما نعرف يمكن واش ما سقمتهاش. donc هادي البصله، هاد البصيله علاش كتصلح، ديري لها شي طويجين تاع الغلمي وما تقطعيهاش، غير تنقيها وتحطيها هكاك. يمكن غندير شي طويجين منها. المهم كاينه الحمراء وكاينه البيضاء، ولكن ما غلاضتش، كبرات وسط الربيع والبطاطا. هادشي اللي قطعت وشي شوية ديال الماجط وشي جوج ماشطوات ولا ثلاثة. شكرا لكم البنات على المشاهدة، المهم شاركت معكم. شكرا لكم البنات بزاف، ونتمنى لكم سنة سعيدة ان شاء الله بالصحة والسلامة وبكل ما تمنيتو. وما تنساوش j'aime البنات، j'aime.